اذا اخي المتتبع الكريم، خالتي فاطمة عندها 100 عام، حتى هي بغات تعطي رسالة للحكومة وخاصة في الزيادة الاخيرة ديال البوطه. خالتي فاطمه، لاباس؟ لاباس أولدي. بخير؟ لاباس، الله يبارك. خالتي فاطمه، شت الحسين مشى لاح البوطات لهيه. ايوا وليدي، ما عندنا باش نعمرهم، زادوا لنا دابا الفلوس بزاف، ايوا تعيينا ما لقينا باش الضوء، ما عندنا الضوء ديال اللي كاين عند الناس، ما عندنا باش نقضيو مع روسنا. كاين الله احسن من كل شيء. كاين الله احسن من كل شيء. خالتي فاطمه، في جهدك دابا تشري البوطه ب1000 ريال؟ ايوا ما عنديش 1000 ريال كاع، ما عندي الخبز كنشري تاع 10 كيلو كاع ما ندوز لي يومين. نعجن منها جوج خطرات ثلاثة، خصني نرمي الخنشة. ترمي عاود. ما دابا كيف باش كتعيشوا بلا بوطه؟ شنو كديروا؟ كيف تديروا تطيبوا الغداء؟ لا. الماكلة لقينا باش نشريو شي الشمعة 200 ريال ليبرة الشمعة. 200 ريال اللي الشمع؟ 200 ريال ليبرة الشمعة، كنديرو شي عافية وصافي ونقضيو. خالتي فاطمه، الا تلاقيتي مع شي مسؤول شنو تقولي له؟ شوفي فيهم وقولي لهم لا تاسي الحسين. الشمع ولا ب 180. واش بغيت تقولي للمسؤولين على هذه الزيادة خالتي فاطمه؟ ايوا اللي بغى المخزن هذا، ما عندنا مال، ما عندنا شي غرض حنا باش نهضروا مع هذاك ولا هذاك ولا هذاك. هادو ولات دابا ديال الوجهيات، اللي عنده الوجه اللي كياكل الخبز، اللي ما عندوش راه جالس في الركنه وجلس. خالتي فاطمه، انا جيت باش نديك تمشي للرباط تعيشي في واحد الفيلا، تخرجي من هاد الدار. لا يا وليدي، ما نمشي للرباط، ما يمشيني، ما يخاف مني الرباط. خالتي فاطمه، ما تمشيش للرباط، ما تمشي لاكادير لشي مدينه. مريرت ياك مريرت بلادي ما كنحملهاش. هنا؟ هنا. ما يمكنش تعيشي في شي بلاصة اخرى؟ لا. خالتي فاطمة. صافي، بقى فيا ما يعيش في بلاصة اخرى، ما بقى فيا ما يعيش في بلاصة اخرى، هاك ولا هاك، انا طحت، خصني غير القبر دابا. لا، بطول عمرك يا لا. خالتي. لا، حنا وياكم. معاناة خالتي فاطمة مور الجبل، وصلت الرسالة. واش نكذب؟ ما نكذبش. ما تكذب. لا، مولفة كان يضربني الريح ونشوف ونخايل الشجر ونخايل اللي داز في الطريق واللي هضر معايا نهضر معاه، اللي ما هضرش معايا حتى انا ما نهضرش معاه، صافي. بطول عمرك يا خالتي فاطمة، كل واحد فيكم غادي يفكر شده. مزيان لو قر. لو قر مزيان. اخر نصيحة تعطي خالتي ما بقى فاطمة؟ فيها غير الحق الكفاو. نعم. ما بقى فيها غير الحق ديال البلا والفاس. كيفاش؟ يبقى في هذه دابا. شنو؟ راه مرتك هذه تتبغيك وتتموت عليك وانت باغي لها القبر والفرح. ولاش بقات؟ اش يقول هذا خالتي فاطمه؟ الموت ما في يدي ولا في يدو، واخا يبغيني نموت. واخا اجي يا خالتي فاطمه. راه شنو؟ دابا هكا كنبقاو انا وياها من العام اللي تلقينا، كان كتبقاو تعطيني شي وحده وتقول لك نيه ما وحشتني وربي تنقول. والبساطه والضحكه وحسن المعامله، عايشين مور هاد الجبال المدة اللي فات 35 عام، عايشين خوت. خالتي فاطمه، خالتي فاطمه.